بسم الله الرحمن الرحيم. من برقيات التهنئة، هذه تهنئة كذلك نموذج في رسالة التهنئة. مثلا صديقي الحميم إسحاق، أهنئك من سويداء قلبي. من سويداء قلبي بمعنى من أعماق قلبي. جيد. بماذا تهنئه؟ بنجاحك. أهنئك من سويداء قلبي، من أعماق قلبي، من داخل قلبي، بنجاحك وتفوقك، لأنك نجحت وتفوقت. على هذا النجاح وعلى هذا التفوق أنا أهنئك من أعماق قلبي، فأنت جدير بذلك. أنت جدير بمعنى أنت تستحق هذا لما عهدناه فيك من الجهد والاجتهاد. عهدناه هنا يأتي بمعنى لاحظناه فيك. جيد. نحن لاحظنا فيك أنك تجتهد وعندك الجهد والاجتهاد، فلاحظنا فيك من الجهد والاجتهاد، لذلك نحن نقول أنك تستحق هذا التفوق وهذا النجاح. فهمتم؟ بارك الله فيكم. من لا ينساك سليمان، الشخص الذي لا ينساك يقصد به سليمان. طيب. بني وفلذة كبدي، وفلذة كبدي. جيد. وبني بمعنى تصغير ابن، وفلذة كبدي، فلذة بمعنى قطعة من الكبد. الكبد جگر کا ٹکڑا. أبعث إليك وجميع أفراد العائلة. جيد. أنا أبعث إليك وأفراد العائلة كذلك كلهم يبعثون إليك. أي شيء يبعثون؟ يرسلون بأجمل التهاني، يبعثون إليك أجمل التهاني. جيد. أجمل التبريكات بمناسبة نجاحك وتفوقك. ما هي المناسبة؟ کس خوشی میں؟ نجاح اور تفوق. مفهوم؟ لأنك نجحت في الاختبار وتفوقت على زملائك، فقد كنت عند حسن ظننا بك. أنت كنت كما كنا نحسن الظن بك. نحن كنا نظن بك الظن حسن، ونقول أن ولدنا هذا مثابر ومجتهد، ولذلك أنت ما شاء الله أنت كنت عند ظننا بك، عند حسن ظننا بك. والدك الذي لا يفتر من ذکرک و تذکرک، آپ کا وہ باپ لا یفتر کہ جو سستی نہیں کرتا آپ کے یاد کرنے سے اور آپ کے مذاکرے کرنے سے، ہر جگہ آپ کے تذکرے کرتا رہتا ہے. تدریبات. الدرس الأربعون. حرر ثلاث برقيات تهنئة متنوعة لا تتجاوز 21 كلمة. جيد. هذه تكتبون أنتم. یہ سوال آپ نے حل کرنا ہے. ٹھیک ہے، شروع میں حل کرنا ہے آپ نے. أي طالب أو أي طالبة لم يكمل هذا الواجب مباشرة دون أي تردد أخرجه من المجموعة. جيد. کوئی بھی اگر اس سوال کو حل نہ کرے تو اس کو گروپ سے میں ریموو کر دوں گا انشاءاللہ، اللہ کی ذات سے امید ہے. تو اس سوالات کو آپ نے خود حل کرنا ہے اور جلدی سے بھیج دینا ہے. الدرس الأربعون، آج کے دن میں ہی بھیج دینا ہے. حرر ثلاث برقیات تہنئہ، 3 برقیات تہنئہ کے لکھ لو، متنوعہ کے مختلف ہو. اسی طرح سے یہی نہیں، اپنی طرف سے لا تتجاوز 21 کلمہ، کہ ان میں سے ایک بھی 20 کلمات سے زیادہ نہ ہو، اس سے تجاوز نہ کرتا ہو. اس میں المرسل الیہ پہلے یہ لکھنا ہے، جیسے صدیقی الحمیم، أخي العزيز، ووالدي الكريم، مثل هذا. ثم بعد ذلك تكتب نفس البرقية، وأخيرا تكتب اسمك المرسل، ونفس الشيء المرسل إليه نفس البرقية، المرسل إليه نفس البرقية المرسل. هذا اليوم أنتم تقومون بحل هذا الواجب، وجزاكم الله خيرا. وإذا ما قمتم به فأنا لا أرسل الجزء الثاني من هذا الكتاب.